فيفي قولي one، يلا يلا فيفي. يلا يلا. 1 2 3. صباح الخير YS family، كيفكم يا احلى عيلة بالدنيا؟ يا ميمي عم بتقلكن اي شو بها اجرك يا ميمي؟ وين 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 الوجع؟ هون. ميمي اكبر ممثلة بالعالم يا جماعة، بس ما إلها خلق تحكي بتقلي وجع اي هون. وين هون؟ وين؟ Hi YS family. ايوه يصحونا. اول شيء اول شيء اول شيء شو لك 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 التمثيل شو؟ اليوم الفيديو كتير حلو لانه صراحة رح نعمل اختبار نحن وياكم. هيدا الاختبار ding dang dong. رح ناخذ ميمي على السوبر ماركت، وبالسوبر ماركت رح نعمل اختبار معها اذا ضيعناها شو ممكن تتصرف. هلا اكيد نحن رح نكون عم نراقبها وشايفينها. انا برايي شو؟ اول شيء نعملها انه انت تتركيها وتضلها معي، بعدين العكس، وبعدين اثنيناتنا نتركها. هيك اولى؟ ايه شو رايك؟ ايه okay كثير منيح، لكن انا اول مرة بتركها برجع انت بيرجع. Anyway هلا بشوفوا. اذا انتم جديد واول مرة بتفوتوا على القناة ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس لتكونوا من عائلتنا وليوصلكم اشعارات، واذا ما عم يوصلكم شيلوا الجرس وارجعوا حطوه. ميمي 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 شو بدك؟ ميمي شو بدك؟ أبا. ايه أبا يعني like. يا برنا أبا يعني like لكل الأشخاص اللي أول مرة بفوتوا. يلا ميمي بوم بوم بوم. يلا ميمي بوم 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 بوم. سكري بوم سكري. بوم بوم. بقى مرة بقى مرة بقى. لحظة لحظة لحظة، هلا هون البوسة يا جماعة، لحظة لحظة. Okay هيدي بوسة لل YS family، بوسة للشاشة. Okay ماما بلعنا الكاميرا يا جماعة. يلا لهم bye bye bye. يلا بنشوفكم. وكمان خليكم لاخر الفيديو لانه في مفاجاة عليكم. بوسه ميمي شو اثرت على الشاشة. يلا يلا. نحن وصلنا هلا على محلكم المفضل تسكو. ليكو daddy شو بيهتم فيها لميمي، والله نيالا ميمي يا بابا نيالا. خليك غيران منها. يلا. لا والله مش غيرانه، بتعرف. اعطيني ايدك مامي، اعطيني، تعال. Sharing is caring. يلا تعال. يي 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 لك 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 شو مبسوطة. بس بدي فرجيكم عنا كيف نحن هون ببريطانيا بنستأجرها لهيدا، بنحط ال1 pound. ميمي حط ال1 pound، ليكو كيف بنحطها. ها ها وصارت لإلنا، وهلا بعد شوي بنرجعها بيرجعوا لنا ال1 pound. ايه مين بده يقعد هون؟ هيدي قعدة ميمي المفضلة ل5 دقايق. بعد 5 دقايق انسوا شيلوني. يا عمري ليك شو مبسوطة. Okay سحورة، شو رايك انت اول شيء تغيبي ونشوف ردة فعلها؟ ايه okay يلا. يلا. بس هلا هون في لعب يا اخي، خدها على محل ما في لعب. رح تكون مشوش بالالعاب وهيك. صح صح صح, صح. لا تعال، انا ويحيى عم نفتش على محل، اذا بنحطها بمحل اكل ببلش بدها تاكل، بمحل لعب بصير بدها تلعب. عم نفتش على محل هيك يكون ما في شيء هي بدها اياه. ميمي وين ماما؟ يلا bye ميمي. ماما ماما ايه وين ماما؟ ما بعرف اذا عبرتني اخر هم. هلا هلا حتختفي. هات لنشوف. شو بابا؟ ديدي ماما. ديدي ماما؟ روح من الجهة ليش؟ ليش ديدي ماما؟ شو تركتك؟ هيدي هيدي للتيتا، هيدي للتيتا بس grandma. لك لك نسيتها مش معبريتها. بابا وين ماما؟ هون؟ وين ماما؟ راحت bye ماما. عم تحكي بس تقول بابا. باشا ولا همة. عم فكر التجربة، مش عم بتفكر بشي ميمي. هلا بنشوف ردة فعلها بس انا اتركها. باشا وين ميمي؟ شو؟ بح انا رحت بح؟ قالت ددي ماما. عن جد؟ بوجاما طلعت وقالت لها ددي ماما. عن جد؟ وبلشت تحكينا عن الكارت. ما فرقت معها. مش كثير، ما حسيت. ليك هي واضح ما حسيت. لا هي بدها تقوم، صار لها ساعة بدها تقوم. شو رايك انت تعمل هيدا؟ ايه. يا راح بابا، bye bye بابا. يا وين بابا ميمي؟ وينه؟ وين راح؟ وين؟ وين راح بابا؟ ددي ماما. انا شو خصني؟ بابا راح، بابا راح bye. ددي بابا؟ ايه ددي بابا. شو رايك عملت؟ ددي بابا لانه تركك وراح ددي. ددي بابا. وين بابا؟ والله اخر همه بابا. تعال نروح وين بابا؟ وين بابا؟ هيدا عمو، هيدا مش بابا. هيدا عمو، هيدا مش بابا. بابا راح bye، راح تركك bye. يا وينه عمو؟ هيدا عمو. هيا بابا. ليش شو جبت لك كمان؟ هيدا لمين؟ قالت ددي بابا. ددي بابا. هيدا لمين؟ هاي لميمي. هاي هيدا لميمي. هيدا bear. ايه bear دب هيدا. انت قلتي لي ددي بابا؟ ايه ده انا تركتها يا حياتي عم بتبوس الدب. يلا خلينا نغير موقعنا ونحن نعمل اخر وحده. يلا okay bye ميمي. Bye. بعرف خطف شيء. أنا مش لازم شافتك. يعني انه هو فشل هيدا ما في. انا طلعت فيه عملت لي هيك. هي عارفه، عارفه صبر قلبي. بس صراحة ما بكيت. ما بكيت. ايه الشهر بتخوفني. اي واحد بيخطفها، اي واحد بيخطف بنتها. Guys يعني اي واحد ممكن يجي يخطف مريم انشري على اليوتيوب يا بشحر. لا ما قصدي هيك، بدنا ندربك يا بابا، بدنا ندربك، لازم ندربك self، لازم ندربك self defense لحتى اذا اجى حدا خطفك بنخطف. يا عمري انا في baby صغيرة هونيك عم تفرج عليها ميمي. شو رايك بهالاختبار؟ خافت شوي، خافت شوي، خافت صارت تطلع وين ماما، بس ما بكيت، قلبي ما بكيت. ومرقت وحده مرة على فكرة ميمي من النوع اذا بتشوف حدا انه قاطع او شيء بتستحي، مستحيل انها تبكي. لا يا عمري انا مستحيل اتركك. على فكرة جربوا هيدا ال challenge مع اولادكم لنشوف ردة فعل. على فكرة انا كثير استصعبتها، انا كمان. يحيى دغري راح ضر. ما بحبها تخاف. تقبر ليك شافت هيدا القهوة يا جماعة عم بتقول شاي ميمي. شوي شوي شوي. انتوا حسيتوا مريم مين متعلقه اكثر، ببيا ولا بامها؟ اكيد امها. انا ما شفت الفيديو بعد. هلا هن شافوا، ونحن هلا بس نشوف بعدين رح تقول انه امها. هلا بس نوصل على السيارة بدي اشوف. طيب يلا. ليكوا هلا كيف بنرجع. بلبنان كلها هيك؟ No ما كان عندنا هيك بلبنان. ما بعرف باي دول، يا ريت بتخبروني تحت بالتعليقات. وهيدي ال1 pound، شو هيدي يا ميمي؟ شو اسمها؟ Coin. لا في كثير بالدول العربية ما عندهم هيدي الشغلة. كنت مفكرة شو هيك. No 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 فكرتها شيء طبيعي. لا لا لا، أنا أول مرة جيت لبريطانيا صراحة استغربتها. هي عم بحكيكم من 6 سنين. بتعرف ليش عندهم إياها؟ ليش؟ عشان ببلادنا بيوثقوا ببعض، هون بيسرقوا كل شيء. أيوه إذا بتعطيهم والله صراحة، نحكي صراحة صراحة. إيه والله. هلا يلا هلا وصلنا على السيارة، خلينا نشوف ردة فعل ميمي علي وعليك. يلا يلا let's go. يلا شو أستاذ يحيى من بعد ما حضرت الفيديو شو رأيك بالموضوع؟ صراحة أكيد بنتي طالعة لبيا. والله كل الوقت أنا عم شوفها ماما ماما عم تطلع شمال، أنت بابا ضدي قالت، وهي قالت ماما ضدي كمان. إيه بس قالت أكثر بابا ضدي، وأنتم شاهدين. أيوة أيوة. على كل حال Guys أنتم بتقرروا، أنتم اللي بتقرروا بهالاختبار مين يلي نجح، يحيى أو سحر؟ أكيد سحر والله. Anyway guys أنا جوعان كثير صراحة. نحن هلا عنا باربيكيو، بدنا نروح، بدنا نروح نغير ثيابنا وبدنا نظبط حالنا وبنروح. تفضل أكيد سحر. Bye. Okay guys، من بعد ما خلصنا الاختبار وكل شيء وجبنا الاغراض وكل التفاصيل، هلا بفرجيكم عليهم كيف نحن بالعادة بنعمل بيكنيك وخبريات وهيك وباربيكيو. جينا على البيت غيرنا ثيابنا. شو؟ وينه ال baby؟ هيدي؟ هيدي هيدا ال baby لميمي يا جماعة. انا ميتة جوع، انا ميتة جوع. يلا سوق بسرعة يا قلبي سوق. فهلا رايحين يا جماعة لعند نارينجا وبورا، وبتعرفوا عندهم اولاد مايا. بتشوفي مايا؟ Baby. شو اسمها ال baby؟ مايا. اسمها مايا، هيدي ال best friend لميمي. ف yes يا جماعة رح افرجيكم التفاصيل، خليكم معنا. وكثير محمسه لانه ميمي رح تشوف ال best friend لإلها. هلا بفرجيكم التفاصيل. وهيدا يحيى. ميمي شو يا ماما؟ بس مين هون؟ مين في هون؟ يلا تعي تعي تعي. يلا مايا؟ ايه مايا، رايحين عن مايا، بس شيل التتين يا ماما، تعي. مايا. وي مايا، يلا روحي روحي على مايا، روحي دقي على الباب، دق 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 دق، يلا روحي روحي دقي على الباب، روحي. يلا ماما روحي روحي روحي. يي يي يلا go go ماما go. يلا روحي. Give give her. عبوتيها عبوتيها لمايا، عبوتيها ماما. شو هربت؟ شو هربت؟ فوتي فوتي. يلا ليك ليك بتروح ليك. Hi نارينجا. Hi How are you? Good? Yeah, welcome, welcome. Thank you. السلام عليكم. السلام عليكم. شكرا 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 شكرا. مايا ميمي شو عم تلعبوا؟ وين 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 الباربي؟ Wow شو هيدول؟ هيدول لمين هيدول؟ لمايا وميمي. يلا ميمي روحي العبي مع مايا، يلا. وين ال baby؟ Wow بدك عم بتفرجيني. Showing me. Wow شو هالحلو. يا يلا فرجي هيك عم بتفرجيك مايا. Wow اخذتها ميمي ليكو اخذتها. يلا مايا تعالي العب، تعي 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 يا خيي انا يا خيي. يلا عدي العبي هون، يلا العبوا. وين الباربي؟ Okay guys بدي فرجيكم كيف حضرنا الطاووق، حضرناهم بالبيت انا ويحيى. حضرناهم صراحة انا جايبة هدول كثير منيح. هدول الكفتة كمان حضرناهم. هيدي التبولة، نحن هذا الخبز اللبناني. حطينا الحمص بهيدول الحمصات. هلا بفرجيكم لما نبلش مشاوي وغير شكل. نحن بالعادة بس لما نروح نعمل باربيكيو هيك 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 بنشتغل. هيك شو حلو، كأنه شغل مطعم. هيدا البطاطا كمان، وهيدا يحيى بلش. شو ميمي عم تلعبي انت يا ماما؟ عم تلعبي؟ وهيدا يحيى قاعد عم بولع الفحمات. ماريا شو مزوقة بتظبيط الطاولة، عن جد نيالك فيها يا بورا. بورا بورا حطوا يأرجل، يضلوا يأرجل بورا. ليكو يحيى. ياي شو هيدا؟ كله مي. يلا ماما يلا يلا يلا. يلك رحت على الترامبولين. يلا روحي على البولا بولا، يا كله مي هون زرية، انا فكرت عرفت. يلا مامي jump jump يلا. ايه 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 jump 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 jump، يلا مامي jump. يلا just a minute. Jump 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 jump. ايه ايه يلا نطوا نطوا نطوا. شو اعمل؟ شو عامل؟ والله انا عم بعمل كفتة، اطيب كفتة شغل ايدي. تعال شوفيهم، تعال قربي يا نارينجا قربي. يا جماعة هيدي الكفتة غير شكل. يا لهوي يا لهوي. Very nice. بجنن. شكرا. تجنن تجنن هيدي. شايفوا نارينجا صارت تحكي عربي يا جماعة. حطوها بس جمعة معي بتصير تحكي عربي. شيف يحيى، شيف يا جماعة، شيف، شو هالشيف؟ انت جوعانة مش هيك؟ ملك الطاووق يحيى. شوفوا يا جماعة المشجعين، المشجعين ليحيى، يلا زقفوا. انا شايف اكثر مشجع. بابا يلا زقفوا زقفوا، clap مايا clap. بورا شو هالمشاية الحلوة؟ مشاية مين هاي يا بورا؟ يا جماعة بورا لابس مشاية مرته. اي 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 يلا يلا ماما، يلا ماما، يلا يلا يحيى، يلا. اي اوبا اوبا اوبا. اي اي يلا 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 مايا، يلا مايا نامت، شو صار لمايا نامت؟ السلام عليكم. عليكم السلام. سلام. What you doing, guys? Are you a YouTuber now, Naringa? I'm YouTuber. شو يا نارينجا؟ What you doing, Sahar? طاووق. Say طاووق. طاووق. Yes، شش طاووق. شش طاووق. شش طاووق يا جماعة. شش طاووق. يلا خلص. يلا تفضلوا دوقوا اكلاتي واعطونا رايكم. في تيك توك بدنا نعمله، في تيك توك بدنا نعمله. شو هي التيك توك؟ هلا بقلكم يا جماعة. بسرعة عشان أنا جوعان. ليكو يحيى، ليك يحيى دغري دغري جاع جاع بسرعة، أنا جوعان. إيه إيه. صحة صحة صحة. Thank you, thank you you too. Thank you نارينجا، thank you بورا، thank you سحورة. بورا جوعان. بورا بورا جوعان يا جماعة وميت جوع، نحن عم نسوي تيك توك أنا ونارينجا. okay guys الساعة 7، بس بدي فرجيكم ميريام كيف نايمة تقبر قلبي. ليكو فكرتك مش حاطة الشابو. والله يا جماعة هلا فرجونا على ميمي كيف نايمة. ليكو ميمي كيف نايمة تقبر قلبي. تقبرني تعبانة. النهار كله تلعب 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 ولا شيء، يعني ما كانت تنام. جربت نيمها مع انه ولا كانت تنام. على كل حال هيك وصلنا لاخر هيدا الفيديو guys. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم. انا بصراحة قد ما اكلت انعست كثير كثير، بس guys صراحة ما في وقت للنوم. تعرفوا ليه؟ عندي تحدي ضد سحر ضد التيك توك، ما عادش في حبك وما بعرف شو بتكسر لك راسك. oh my God guys وصلنا لاخر الفيديو، بحبكم كثير. نحن كمان بنحبكم كثير، وبدي اخبركم شغله انه كل هدول الفيديوهات الكوميدي اللي بنعملهم على التيك توك وعلى ال shorts وهيك نحن بنعنيهم. نحن شو؟ بنعنيهم. ها والله. انا ويحيى اكثر اثنين بنحب بعض واكثر اثنين بنحب نحرقص ببعض. مبسوطة. انتبهوا على حالكم guys، ما تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس، والاهم من هيك تحطوا لنا كثير لايكات. مليون بالمية. Love you guys loads. بنشوفكم فيديو جديد. Bye.